Bonjour mes élèves, اليوم غادي نشوفوا projet de classe يعني مشروع القسم اللي غادي يكون la réalisation d'un journal sur les Marocains du monde يعني الإنجاز ديال واحد الجريدة حول مغاربة العالم. يعني ملي كنقولوا جورنال كتكون فيه دي فوتو اي دي ليجوند. étape الأولى، المرحلة الأولى شنو هي لا بريزونطاسيون اي بلانيفيكاسيون دو بروجي يعني التقديم والتخطيط للمشروع. prends connaissance du projet de classe يعني غادي تاخد معرفة وتاخد علم بالمشروع ديالك القسم en écoutant la présentation de ton enseignant ou bien de ton enseignante. يعني غادي تسمع الأستاذ ديالك والأستاذة ديالك شنو غادي يقولك على البحث ديالك. discute avec tes camarades l'objet du projet. اتناقش مع الأصدقاء ديالك الموضوع ديال المشروع. élaborer un journal avec des photos légendées de célébrités marocaines de ton choix. يعني غادي تناقشوا الموضوع اللي قالت لكم لونسينيون ديالكم ولا لونسينيون، هو غادي ديروا تنشئوا واحد الجورنال واحد الجريده مع الصور، يعني غادي ديروا فيها الصور ديال لي سيليبريتي ماروكان ليجوندي هي يعني كل صوره غادي تكتب من تحتها دي فراز هكا سو فورم دا يعني بحال يعني بحال الوصف ديال ديك الصوره، بحال دابا درتي لا فوتو ديال ان سبورتيف ولا ان شانتور ماروكان ولا مهم شي واحد من لي سيليبريتي ماروكان، غادي تحت الصوره ديالو غادي تكتب واحد بحال واحد التعليق، غادي تكتب على داك السيليبريتي اللي اختاريتي. داكوغ choisis ton groupe de travail. غادي تختار مع من تخدم لي كاماراد ديالك. participe à la distribution des tâches يعني وتشارك في التوزيع ديال المهام، يعني كل واحد غادي يتكلف بمهمه. et à leur planification غادي بترتيب غادي تشارك في توزيع المهام والتخطيط لديك المهام. recherche de personnalité par exemple واحد غادي يبحث على لي بيرسوناليتي شخصيات، غادي واحد غيجيب لي فوتو، واحد غيجيب لي تكست دو بريزونطاسيون. داكو يعني كل واحد غيتكلف بحاجه. fais la liste des actions que tu vas faire وغادي دير واحد اللائحه وتكتب فيها شنو غادي دير. recherche rencontre يعني ابحاث ولا لقاءات. بلان دو ترافاي يعني غادي دير بلان دو ترافاي يعني الجدول ديال العمل ولا التصميم ديال العمل. سيليكسيون لا سيليكسيون هو الاختيار، غادي تختار لي بيرسوناليتي. ديكوباج يعني تقطيع الصور. كولاج تلصيق. مونتاج فوتو اي ليجوند فوتو يعني وتركب الصور مع التعريف ديالهم ولا التعليق اللي غادي يكون من تحت منهم. pense au rôle d'information du journal يعني وغادي تفكر في الدور ديال هاد المعلومات ديال لو جورنال. فوتو دو سيليبريتي ماروكان كي سورا élaboré. دابا هاد لو جورنال اللي غتصايب غتبقى تفكر في الدور ديالو، شنو الدور ديالو. à quoi sert un journal photo لاش كيصلح ان جورنال فوتو. دوزيام ايتاب المرحله الثانيه هي الانجاز لا رياليزاسيون. دابا فرقتوا المهام وتفهمتوا كل واحد شنو غادي يدير، واحد غيجيب لي فوتو، واحد غيجيب لي ليجوند وداكشي، غتبداو في الانجاز ديال المشروع ديالكم. بريزونط لي فوتو كو تي retrouvé واحد اللي يتكلف بلي فوتو غادي يقدمهم غيجيبهم. écoute les propositions غادي تسمع الاقتراحات ديال الاصدقاء ديالك. exprime le besoin de ton groupe يعني غادي تعبر على يعني الرغبات ديال المجموعه ديالك. دي quelles leçons t'ont aidé à préparer tes tâches غادي تقول شنو هما الدروس ولا يعني المراجع اللي اعتمدتي عليها باش تحضر المهام ديالك اللي تكلفتي انت بها. هنا في لا فوتو كيبانوا لنا هما لي زيليف بداو في لا رياليزاسيون ديال البروجي ديالهم. ها هو واحد جايب لي فوتو، واحد غيلصقهم وهذه كتكتب. داكوغ دابا troisième étape هي لا فيناليزاسيون. propose une mise en forme de ton journal. دابا بحال الا بغيتي تقول صافي دابا يعني صافي وضعتو شنو يعني حددتو كل واحد شنو غادي ديرو، يعني الجورنال ديالكم كيفاش كيكون. هذه لا فيناليزاسيون بحال يعني المرحله ما قبل النهائيه. propose une mise en forme de ton journal. هنا بحال بغيتي تقول داك اللمسات الاخيره فيناليزاسيون، ديك اللمسات الاخيره غادي تقترح يعني الشكل ميزون فورم ديال الجورنال ديالك كيفاش بغيتيه يكون.
propose un nombre de personnalités célébrées pour le journal. وتقترح واحد العدد ديال لي سيليبريتي لو جورنال ديالك وتحدد له دومين ديالهم يكونوا فيهم يكونوا دي زوم اي دي فام يعني يكونوا لي دومين ديفيرون يعني كل ما يكونش غير دومين واحد. propose la formulation et la rédaction des légendes. غادي تقترح يعني لا فورمولاسيون يعني التكوين ولا كيفاش غادي تعبر على داك لي فوتو يعني لا ريداكسيون بحال الكتابه ديك التحرير اللي غادي يكون تحت لي فوتو ا ميتر سور لي فوتو. داكوغ غادي تفكر في الطريقه كيفاش غادي تكتب داك لي ليجوند ديالك تحت لي فوتو. participe à la réalisation du journal photo. صافي غادي تشارك انت مع الاصدقاء ديالك في الانجاز ديال هذا لو جورنال. شوفوا ليطاب 4 دابا من دزنا من لا رياليزاسيون فيناليزاسيون دابا غنبداو غندربوا على التقديم ديال لو جورنال ديالنا. دابا صافي راه اصبح جاهز دابا غادي ندربوا كيفاش نقدموا لو بروجي ديالنا. participe à l'organisation de la présentation du projet de classe. غادي تشارك في التنظيم ديال التقديم ديال المشروع ديالك. افيش مثلا كيفاش غادي تقدم حتى المشروع ديالك يعني بحال باش يعرفوكم الناس راه عندكم واحد لو بروجي غادي تقدموه. شنو غادي ديروا دي زافيش او انفيتاسيون بور انونسي لا توني دو ليفينمون يعني بحال الملصقات ولا دعوات باش كتانونسي وكتعلنوا على يعني الحدث ديالكم على لو بروجي ديالكم فوقاش غادي يكون. une exposition de journaux réalisée par les groupes d'élèves يعني غادي يكون بحال غديروا واحد المعرض ديال هاد لي جورنو ديال هاد الجرائد اللي غادي يصايبوا التلاميذ كاملين. participe à l'aménagement de l'espace et à l'affichage des différents travaux. وغادي تشارك في لاميناجمون يعني في التهيئ ولا التحضير ديال واحد الفضاء اللي غتخصوه لداك البروجي ديالكم ديال ديك ليفينمون ديالكم. وتشارك في لافيشاج يعني تعلق كاع لي ديفيرون طرافو ديال الاصدقاء pour accueillir les invités باش تستقبلوا الضيوف اللي غادي يجيو يحضروا لكم في هاد لا بريزونطاسيون هادي pour toute la durée de l'exposition des réalisations يعني غادي تستقبلوا مدعوين يعني طول المده ديال هاد المعرض هذا اللي غادي ديروا هاد العرض ديال هاد الانجازات اللي درتو. ليطاب الخامسه هي لا بريزونطاسيون التقديم ديال المشروع. explique les étapes de réalisation du journal photo et de ses légendes. غادي تشرح المراحل اللي دزتي بها في الانجاز باش حصلتي على هذا الجورنال هذا ديالك مع يعني كيفاش حصلتي على الصور كيفاش كتبتي هاد لي ليجوند. ها هما لي ليجوند دابا هادي سي اون فوتو لا ليجوند هاد ليكريتور هاد التعبير هاد لي زيكسبرسيون ولا هاد اللي كيكونوا هنايا بالقرب من لا فوتو هادي سي اون ليجوند. داكوغ explique les modalités de travail dans ton groupe. غادي تشرح يعني طرق العمل اللي اعتمدتوا عليها في المجموعه ديالكم وفي المجموعه الكبيره اللي هي لا كلاس. présente le journal photo aux adultes وغادي تقدم لو جورنال فوتو ديالك لي صايبتي لي زادولت اللي غادي يكونوا حاضرين ديك ليكسبوزيسيون ديك العرض اللي غادي ديروا. باغ اكزومبل هنايا هذا سي ان ادولت هادو سو سون دي زونفون وهاد لا في elle est en train de présenter son journal بحال هكا غادي ديروا. داكوغ المهم هذه غير توضيح يعني بسيط وغادي تفهموا اكثر مع البروف ديالكم اون كلاس. على بروشين سيونس ان شاء الله.